سيب الكاميرات كلها يا ضوء. حركة أكشن. انا جاي بدخن وهيشهد عليها ابوه يا محمد يا نام. ايه يا سعد؟ ابنك بيبلغ عني. مش طريق كلام برضه يا معلم رفاعي. بس يا بابا بتبلغ عني انا يا عصام؟ ده مش بالصوت برضه ولا ايه؟ مش بالصوت انت بتتكلم نبه ولا امسك دي بقول لك دخله يا محمد. بتقول دخله. تعال اتفرج على ابنك يا محمد يا نام اهو. افرض ساعة تسوق انا عرفت ايه يا عز النمر؟ انا عرفت بايه؟ كل ما المنطقه تنسى اللي بحط عليها تكبروني نرجع افكرهم تاني. هاي سقف. بس وقف.